بلد المنشأ؟ بلد المنشأ يعني البلد اللي صنع فيها المنتج. المنتج ده اتعمل في أي بلد بالظبط؟ بلد الصنع، يعني البلد اللي صنعت الحاجة. تبقى موجودة على ظهر أي عبوة مفروض. لما بتيجي تشتري حاجة هل بتبص هي مصنوعة فين؟ يعني مصنوعة جوه مصر ولا بره مصر؟ اه ببص، اه ساعات وانا صغير يعني مكنتش ببص، بس دلوقتي ممكن او ممكن لا. حاليا دلوقتي ببص. طيب ليه بقى دلوقتي بتبص؟ عشان بحس ان لما ابص استفاد دي حاجة مصرية ولا لا، عشان اعرف الحاجة دي مصنوعة من انهي بلد، عشان لو هي منتج محلي بنشتريها اكتر، عشان لو مصنوعة يعني جوه مصر بشتريها اكتر عشان ادعم بلدي. لو احنا قدرنا نصنع كل حاجة جوه مصر تفتكري ايه ممكن يتغير؟ مصر هتبقى بلد منتجة أكتر، الاقتصاد هيتحسن، فرص العمل هتزيد، إن كل حاجاتنا هتبقى موجودة ومش هنحتاج نشتري حاجة من بره، ومصر هتكبر وهيبقى فيها كل حاجة، ونصدر كمان الحاجات بتاعتنا لبره. تعرف يعني إيه صناعة محلية؟ صناعة محلية معناها صناعة البلد أو صناعة البلد اللي إحنا عايشين فيها. صناعة محلية يعني صنعت في مصر أو صنعت يعني في البلد اللي فيها، يعني صناعة اتعملت جوه البلد. الصناعة دي محلية 100%، يعني أنت الحاجات دي كلها من المادة الخام وتروح للمصنع، كل الحاجات دي بتبقى في مصر في بلدك انت. تعرفي ايه هي اشهر الصناعات المصرية؟ الاسمنت، الاسمدة والكيماويات، حديد، السجاد اليدوي، والموبيليا، والفخار، والنحاس، وفي حاجات تانية كتير. تفتكري ازاي نقدر نساعد مصر عشان تبقى دولة منتجة اكتر واكتر؟ نشتري كل حاجة مصر بتعملها ونشجع صناعة بلدنا، اللي احنا منستوردش حاجات من بره، واللي هي مصر تعرف الحاجات اللي المستهلك بيحتاجها وتصنعها. لما تكبر لو جات لك الفرصة انك تفتح مصنع كبير تساعد بيه اقتصاد الدولة هتفتح مصنع ايه؟ هفتح مصنع ملابس من كواليتي عالية عشان كل الناس تلبس ملابس مصر. مصنع طيارات، مصنع عربيات، منسوجات، ممكن مصنع ادوية. افتح مصنع الملابس القطنية. اشمعنى بقى؟ عشان افتح طيران يبقى ارخص طيران في العالم، عشان يبقى عندنا عربيات من تصنيع مصر تنافس العربيات المستوردة. ايه؟ عشان الادوية بتبقى لما بتبقى ادوية مستوردة بتبقى غالية قوي على الناس. قولي بقى جملة او كلمة تشجع بيها صناعة بلد. بقول لكل مصنع مصري ان هو يستمر واحنا هنشتري منه. المصانع المنتجة ما تبطلش وتكمل وتستمر. انا فخور ان بلدي مصنع لاغلب احتياجات العالم. ان مصر دولة يعني قوية تقدر ان هي تصنع كل حاجة.